رسالة إلى الأمهات: لا تعلمي بنتك كيف ترقص أمام الناس، بل علميها كيف تصلي. ولا تعلمي بنتك كيفية الغناء، بل علميها كيفية تلاوة القرآن. ولا تعلمي بنتك كيف تتزين وتلبس ملابس لا يليق بها أمام الناس، بل علميها زينة الحجاب والستر. فكل ما نراه من لبس وتبرج والفسوق من البنات الكبار هو من تربية الأمهات. وتذكري قول الرسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. فوالله ستسألين أمام الله عن بناتك. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم